الكباس هذا ملف ليس له ملفنا نحن نتاع الاتحاد، اما الاتحاد قدره ان يدافع عن المعطلين، يدافع عن المفروزين امنيا، يدافع على كل القضايا معناها فهمني الاجتماعية، هذا قدر الاتحاد واحنا نعتز بذلك. ولكن احنا هذا الامر حكينا فيه مطولا، مازالت هناك معناها تباين في وجهات النظر في جوانب معينة، حتى احنا الاتحاد مع بناتنا واولادنا اللي عدوا الكباس، هم اولادنا معناها، وغدوه مش يصبحوا جيل المستقبل معناها، مش يكونوا منخرطين في الاتحاد ومش يتحملوا مسؤولية نقابيه في الاتحاد. يلزم من البداية من الانطلاقة نوجهوهم الوجهة الحقيقية والصحيحه. وهذا الملف طرحته مع السيد رئيس الحكومة، ولابد نلقوا معناها حاجة معناها وسطية اللي ترضي هذا وترضي هذا، وخاصة اهم حاجة كيما تحافظ لهم على مكانتهم وتحافظ لهم معناها على حقوقهم المستقبلية للعد الكباس. واهم حاجة حاجتنا كذلك باش نلقاو مربين في مستوى ينقذوا المدرسة العمومية من مستوى الهزيل التي اصبحت عليه في القدرة في منظومة التعليم.